بما انه الدنيا جاية على رمضان وما بقي له رمضان غير كم يوم، قلت لحالي لحق حالي باكلة شيش بالصينية على الغاز، وانا بحس اكلة الشيش على الصينية بالغاز اطيب من الشوي. بحسها شوي ناشفة، بحسها على الغاز كثير طيبة ومنغنغة ومسقسة. يا رب. عندنا المقادير هون، عندي 3 كيلو صدور دجاج مقطع شقف، بدكم كبير بدكم صغير، انا بعمله وسط. هلا في ناس بتكبر الشقفه، بتقول لكم انا بكبر الشقفه مشان ما تنشف معي على النار. حبايب قلبي، طالما انتم حطيتوا معلقتين سمن بالمقلايه او حاطين زيت بالمقلايه وكان حامي الزيت، هي ما رح تنشف معكم، تم العصاره بقلبها. اما اذا كبرتوها وحطيتوها على زيت بارد، اجباري العصاره رح تطلع منها وتنشف. عندي هون كيلو صدور الدجاج، عندي معلقتين 3 لبن، عندي معلقه دبس بندورة ومعلقة دبس فليفله، عندي 3 سنون توم، عندي عصير نص بردقاني او نص ليمونه، عندي معلقتين 3 زيت بلدي، بدي غطا خل، غطا الخل طبعا حبايب قلبي، وعصير نص ليمونه او عصير نص بردقاني، هذا مشان التطرايه بس، مو مشان اكثر من هيك. وعندي البهارات هي اساسية، واذا عندكم خردل، خردل بودره سائل لسه اطيب واطيب تطلع. هلا طبعا مثل ما قلت لكم حبايب قلبي، كيلو صدور الدجاج او اي كيلو لحمه بده معلقه ملح، بس انا هلا ما راح احط معلقه ملح، راح احط نص معلقه ماجي بودره، بصل بودره نص معلقه، فلفل ابيض نص معلقه، بابريكا ربع معلقه، كاري ربع معلقه، هيل ناعم ربع معلقه، كزبره ربع معلقه، وفلفل ابيض ربع معلقه. كلهم هدول بنحطهم هون، هدول كلهم اساسياتها وبنخلط فيهم هالشكل، ومبيتهم الليلة او بعد ساعتين بنساويهم اكله غير شكل. هلا حبايب قلبي، بعد ما تبلنا هالشيشات وبيتناهم الليلة وشكيت معهم بندورة، سياخ بندورة بسياخ خشب طبعا، وشكينا معهم بصل صغير، لانه الاكلة بصراحة بدها بصل صغير وبدها بندورة وبدها مايونيز وشغله تطلع 24، ناكل اكله طيبة. بنجيب هلا معلقتين سمنه، تكون سمنه طعمتها طيبة، بهمني السمنة اللي طعمتها طيبة، نحطهم بالمقلايه ونحمي المقلايه مزبوط، تكون حامي على نار هادية مو على نار قوية، ونجيب هالشيشات نقول لهم روحوا. نغنغوا. طبعا يا حبايب قلبي، احنا من بعد ما حطيناهم بالمقلايه والمقلايه حامية بنجيب المكبس وبنحطه فوقهم. طبعا حبايب قلبي، طالما رحنا محافظين على حماوه المقلايه، تم المقلايه حامية بس على نار هادية، العصاره ما رح تطلع من قلبهم، رح يتموا مسقسقين من جوا وكلهم juicy وطعمتهم تاخذ عين. طبعا حبايب قلبي، هلا انا برايي بالمقلايه اطيب من الشوي. هلا في ناس كثير بتحبه شوي للشيش، بس انا سبحان الله بحسه بالمقلايه منغنغ ومسقسق اكثر واطيب، اذا بتلفه سندويش اطيب واطيب. وهلا يا حبايب القلب، من بعد ما استوى اول وش ما بنتم نقلب فيهم، من بعد ما استوى اول وش بنعمل هيك وبنقلب على الوش الثاني. شايفين هالمنظر ما احلاه؟ يا سلام، والله ريحه بتغور القلب، ريحه الشيش. صدقوني هي اطيب تتبيله شيش هي، صدقوني. لا الشيش لا تزودوا له اكثر من هيك، بس هدول اللي حطيتهم انا بتطلع الشيش بتاخذ العالم، بس زيدوا له اذا عندكم خردل، خردل يا سلام مع هي التتبيله. شايفين اللون اشقر الذهبي اللي بياخذ العقل، بيطيروا العقل. دقيقتين من تحت بيستووا ما احلاهم. ليش؟ لانه المقلايه محافظة على الحرارة تبعها، بقى بيطلعوا ما احلاهم juicy. بعد ما ظبطنا الشيشات ونشو والمنظر الذهبي واللي بياخذ العقل، هلا صار لازم نظبط الصحن تبعنا. هلا بدنا نجيب خبزه ونحط لها الدبس، دبس فليفله بالشكل هذا. نجيب الخبزة الثانية نقول لها روحي فوق اختك، ها نمعطها نمعطها هي والثانية مع بعضهم، ها شايفين؟ هلا بقى نجيب شيشاتنا، شايفين مثل ما هن، نحط هيك ونسحب هيك، نقول له روح. شايفين عم يطلع لحاله، شايفين؟ شيء بياخذ العقل. هلا بنجيب البصلات، هي سيخ بصل كمان، يا سلام. هي واحد ثاني شيش، ها يا سلام، لحالهم عم يسحبوا. خليهم دفيانين هون. ها بعد ما استووا الشيشات وريحتهم بتغور القلب، صدقوني ما حسنا نقاوم. شوفوا المنظر، شوفوا، يا سلام يا سلام. بدنا ندوق الشيشات، شايفين حبايب قلبي؟ نمسك الشيشة هيك، صدقوني juicy ما احلاها، تاخذ العقل. والله راحة راحة. شوفوا حبايب قلبي، شوفوا شوفوا راح عم تنقسم لحالها. شوفوا شوفوا شيء بياخذ العقل. بس هيك ما خلصنا، صار لازم نعمل سندويشة. أنا السندويشة هيك بحبها، ما بحب أحط لها كول سلو ولا غير شيء. توم، دعمها منيح بالتوم. وجبت لي شقفتين ثلاثة بندورة مستويين وأحلاهم، وكان بصلة. شوفوا البصلات رايحين كيفها، البصلات على الغاز طبعا، شايفين؟ جبنا كم شقفة شيش، يا سلام بهذا الشكل هيك، وبنلفها بنقلها روحي، نلفها هيك يا حبايب قلبي. المقلاية حامية عنا، يا سلام، وبنسخنها شوي. وهلا يا حبايب قلبي شايفين شلون السندويشة تأمرت ومنظرها بياخذ العقل. نحطها بالشكل، بنلفها هيك، ونجيب شي كمان هيك تدعيمة، وشوية مايونيز هيك، يا سلام. علي الحلال أطيب من الشاورما، أطيب من الكباب، أطيب من كل شيء، أطيب من الفاهيتا. طعمة عن جد بتشهي القلب.